يا ربي تسهل الأمر وتزين الأحوال، ترانا بلا رحمتك هلكة ومتهاوين، ولا عندنا غيرك ليا صك جال جال ضعوف الأوادم يا قوي فيك متقوين. أبي رحمتك حين وفي القبر والأهوال، نهار الحساب مشي بالرض على الوالدين، لنا حقوق وعلينا حقوق ومحطي شال، زمانا يخلي ضاحكينه من الباكين، ما ينزل به الراحل ويرحل به النزال، مواعيدنا واجالنا كل شيء بحين، في حظ من طابت فعايله والأعمال يشين، حظ الليلة واحدة ولا ثنتين. هبوب الزمان وكنته والبراد أشكال، تقلب بها الدنيا وهلها على الجنبين، ولا شد على الصاحين من سطوة الجهال، ولا شد على الجهال من سطوة الصاحين. عسى الله يصيب مدور الشر بالسلال، وعسانا لظلام ولا حم مظلومين، ولا نطرد المقفي ولا نكره الإقبال، ولا نخطي اليسار ما نقبل المخطين، ولو هم تناسوا فعلنا ما نقص مثقال، من اللي تناسوا جعلهم دايما ناسين، ولا تذكرونا غير في حسة الانكال، ليشتدت الأزمة وخالط صفا الماطين، نطب الخطر والموت والخوف طب هبال، تقول لنا بمقابل الموت مسترين، بنفنا وتفنى عيالنا بس لا نزال، عزاز النفوس اللي على حقنا عيين، على الراس طاقية ومن فوقها دسمال، من فوق دسمالي عقال يميل يمين، ولو ما تحوش ايماننا مال ما نهتال، لو الوقت عاري وجه عشنا مستورين، ابو خمسة الا اقل من قيمة ابو ريال، فابو نصف يقدر يقتل احلام ابو قرشين. ما يوجعك يا السايل، ما يوجعك يا السايل سوى جفوة السوال، ليسرت تقضي دين ظهرك بمثله دين، ولا فيه بيت سالم من بعض الاشكال، وهدامته قله بنايته كثرين، لنا ماضي وحاضر ما نبكي على الاطلال، ما يبكي على الاطلال يا كود محرومين، لهم ماضي حلوى لكن حاضر بطال، وذولا عرب موتى ولو عادهم حيين، تقل العوايد يوم تتعاقب الاجيال، سلوم الرجال الاوله تتعب التالين، ولو نذكر اللي راح يا ويل حالي وال، بعد روح وشيباننا الزحة للوافين، مصينا بالصدق فالقول والافعال، في جمعة تهتاب من قوة الطمعين، غدينا اشتات وحن عيال على رجال، رخصنا والاجناب اصبحوا عندنا غالين، نحب الجمل والحمل ونعذرب الجمال، هو اللي يسوق الزمل من وين اليا وين، من اول يوم ان القل والمال ما ينطال، قبل شركة الكهرب تنور بيوت الطين، يوم ان الرفيق اغلى من الروح والمنزال، يوم ان الرفيق انغاب نفقده فقد شين، وذا الحين الاخ قاطع اخوه حيل وحال، ولو حزته الايام ولا اغراب البين، اخوي ابن ابوي ان كان ما يردع العيال، لي عال فيني رحت به في سند الاثنين، ابيعه كذا واشرب ورا بيعته فنجال، وانا دون عمري قبل يولد الى ذا الحين، جروح العرب تبرى وجرح الاخو قتال، وجرح العرب واحد وجرح الاخو جرحين، ولو يبتلى والله والله ما خليه لين يهال، علي القبر ولا انتصف له من الغاوين. يقولون جروح العرب تبرى وجرح الاخو قتال، وجرح العرب واحد جرح الاخو جرحين، ولو يبتلى والله ما خليه لين يهال، علي القبر ولا انتصف له من الغاوين. يقولون جيبك اكبر اخوانك العقال، وانا اقول وقفه لخ تسوى كنوز الصين، لا تحزن ولا تزعل تماسك وهد البال، ترى العاقل اللي يحسب حساب وقته زين، ورفيقك تحمل له ثلاث لشك ثقال، لكن رابعته افطل لها وخذ حق ودين، والاولاد وهبه لا امام ولا بخوال، عسى الله يصلح ما اعطانا من الجنسين. يا كم بنت هامل جا ولدها بطل الابطال، وكم بنت شيخ جا ولدها قصير يدين، زكاة العوال معاكستها زكاة المال، لا طابلك واحد فتفن عوالك الباقيين.